Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غنديرو la production de l'écrit, évaluation et remédiation. D'accord? Je m'évalue. Raconte les souvenirs d'un voyage scolaire ou touristique que tu as fait. غادي تعاودنا على الذكريات ديال واحد السفر يعني سكولير نظماتو ليكول ديالكم، يعني سفر مشيتو مع المدرسة، و بيان توريستيك يعني سياحي مشيتي مع العائلة ديالك ولا صافي. ها هو درت لكم انا واحد l'exemple. Les vacances dernières, j'avais l'opportunité de visiter avec mes parents la ville de Rabat. D'abord, à notre arrivée, nous avons fait des balades dans le centre-ville et dans les rues calmes et étroites de cette ville impériale. Le lendemain, mon père nous a proposé d'aller voir Qasbat Loudaya, qui était à la base utilisée pour défendre la ville des ennemis. Puis, nous avons pris du thé en contemplant la vue sur la mer. Le jour suivant, notre destination était la Tour Hassan, le monument historique le plus célèbre de la ville, où nous avons passé une très belle journée. Nous avons pris des magnifiques photos retraçant nos vacances dans cette adorable ville. Le dernier jour, nous nous sommes allés à la plage pour jouer et nager. C'était un voyage inoubliable. J'en garde de très beaux souvenirs et j'espère revisiter cette belle ville. Ça fait? أنا أشرح لكم شوية le texte, le récit. Les vacances dernières يعني العطلة الماضية j'avais l'opportunité كانت لدي الفرصة باش نزور لزيارة مع العائلة ديالي لي بارون والديا مدينة الرباط. كانت عندي فرصة باش نزور الرباط مع والديا. دابور أولا à notre arrivée عند وصولنا nous avons fait des balades dans le centre-ville يعني درنا جولة ولا درنا سارينا في مركز المدينة et dans les rues calmes et étroites هذه et étroites de cette ville impériale يعني ودرنا في ديك الأحياء الهادئة والضيقة ديال هذه المدينة impériale زعما الإمبراطورة. Le lendemain يعني لغد ليه mon père nous a proposé d'aller voir قصبة لودايا يعني أب ديالي البابا اقترح علينا باش نمشيو نزورو قصبة لودايا كي était à la base اللي كانت في البداية في عهد الاستعمار وديك الشيء كتستعمل pour défendre باش كندافعوا باش كنحميو المدينة من الأعداء صافي بحال واحد الحصن. puis nous avons pris du thé وبعد ذلك بعد ما زرنا يعني درنا في قصبة لودايا nous avons pris du thé كاين تما دي كافي جلسنا خدينا دو تي ونحن نتأمل en contemplant la vue sur la mer وحنا كنتأملوا ديك المنظر ديال يعني اللي قدامنا ديال البحر. le jour suivant اليوم الموالي notre destination était la Tour Hassan يعني الوجهة ديالنا كانت la Tour Hassan, le monument historique le plus célèbre de la ville يعني أشهر معلمة في الرباط هي la Tour Hassan, où nous avons passé une très belle journée واللي دوزنا فيه واحد اليوم رائع. nous avons pris de magnifiques photos retraçant nos vacances يعني اللي هذه بالنسبه للتلاميذ اللي كيقولوا لي وضحي لنا الكتابه كنحاول ما امكن نوضح راها واضحه وحتى الا ما فهمتوهاش راني كنعاود نقرا لكم بحال دابا كنكتب لكم الحاجه وكنعاود نقراها لكم يعني حتى الا ما عرفتيهاش مكتوبه من غنقراها لك انا غادي تعرف داك الحرف اللي ما عرفتيش تقراه انا منين نعاود نقراه لك غادي تعرفوا صافي. وشي حاجه اللي ما كتكونش باينه كنقولها لكم باغ اكزومبل هذه retraçant صافي. nous avons pris de magnifiques photos خدينا صور رائعه retraçant nos vacances اللي زعما اللي يعني اللي كتأرخ ولا اللي يعني كتحتفظ لنا بلي فاكونس ديالنا فهمتي. دون شي مرات ما كنلقاش لي مو اون بحال دابا باش نترجم لكم ترجمه حرفيه retraçant شنو كتعني بالعربيه يعني غير المعنى ديالها
فهمتي؟ يعني لي فوتو روتراسون نو فاكونس، يعني داك الصور كنديروها باش يعني بحال كنخلدو ديك العطله ديالنا وكنبقاو نتفكروها كوم دي سوفونير، كنتفكروا العطله ديالنا اترافير لي فوتو دون سيت ادورابل فيل، في هذه المدينه الرائعه. لو ديرنيي جور يعني اليوم الاخير، نو سوم زالي على بلاج، اليوم التالي باش غنجيو في حالتنا مشينا لا بلاج باش نلعبوا ونعوموا شويه. صافي. سيتي ان فواياج انوبليابل، يعني كان واحد السفر لا ينسى. جون غارد دو تري بو سوفونير، وكنحتفظ منه بذكريات رائعه. اي جيسبر، واتمنى ريفيزيتي، كاينه فيزيتي زارة وغوفيزيتي، هذه يعني ريفيزيتي هي زيارة لمرة ثانية. صافي. et j'espère revisiter cette belle ville، وكنتمنى نعاود نزور هذه المدينة الجميلة. صافي. هذا هو لو ريسي ديالنا. دابا غندوزو جو كونسوليد ميزاكي. صافي. جو كونسوليد ميزاكي. شنو قالك هنايا؟ جيكري لو ديبي دو مون ريسي. دابا غنجي لهنا وغنكتب لو ديبي. فين هو لو ديبي؟ هو هذا. les vacances dernières حد غابة. les vacances dernières j'avais l'opportunité de visiter avec mes parents la ville de Rabat. هذا هو لو ديبي. عاد غنبداو في لي زيفينمون، في الاحداث اللي درنا. صافي. انا نكتبها لكم ونرجعوا. صافي. ها هو نكتب لكم لو ديبي. صافي. هنايا جو ريليف دون لوردر لي زانديكاتور دو طون اوتيليزي، غادي تكتب بالترتيب. دون لوردر هو بالترتيب داك لي زانديكاتور دو طون، ديك مؤشرات ديال الزمان اللي استعملنا في لو ريسي ديالنا. صافي. شنو اول حاجه استعملناها؟ هي لي فاكونس ديرنيير. صافي. لي فاكونس ديرنيير. لي فاكونس ديرنيير. شنو موراها؟ كاين دابور، الا رجعتوا لو ريسي غادي تلقاوهم بهذا الترتيب. دابور لو لوندومان. صافي. كاينه بوي، le jour suivant. ياك. et le jour dernier. اليوم الاخير كاع في العطله. صافي. هنايا troisième question j'écris dans l'ordre ce que j'ai fait pendant mon voyage. غادي تكتب عاوتاني بالترتيب داكشي اللي درتي اليوم الاول، شنو درتي، الثاني، الثالث شنو درتي في لي فاكونس ديالك. صافي. انا في لو ريسي ديالي اول حاجه درتها من وصلت، j'ai fait des balades في لو سونتر فيل. صافي. غنكتبها لكم. j'ai fait des balades فين؟ au centre-ville ou là dans le centre de la ville. de la ville. ياك. شنو تاني حاجه درتها؟ مشيت لقصبة لودايا. جي فيزيتي قصبة لودايا. ياك. جي فيزيتي اكسون. الزربه ما مزياناش الزربه. جي فيزيتي قصبة لودايا. قصبة لودايا. موراها فين مشينا لا طور حسان. ياك. حتى هي جي فيزيتي لا طور حسان. جي فيزيتي لا طور حسان. انت غادي دير داكشي على حساب لو ريسي اللي غادي دير. احتفظتي بهاد لو ريسي ديالي هذا غادي دير هادشي. بغيتي انا كنعطيكم غير ان اكزامبل باش تتبعوا عليه. صافي. شنو مور لا طور حسان؟ فين مشينا اليوم التالي؟ مشينا لا بلاج. je suis allée à la plage. هنا كنتي نتا ان غارسون اللي كتهضر غتحتفظ بها بحال هكا. كانت اون في
كيما ديجا شفنا في لا لوسون ديالنا غنزيدو ال e ياك ديال l'accord ديال le verbe parce qu'il est conjugué avec l'auxiliaire être. هادي e entre parenthèses ديالاش ديال le féminin. Il a كانت une fille qui parle. Ça fait j'écris ce que je ressens aujourd'hui. غادي تكتب شنو كتحس اليوم هاد النهار وانت كتعاود هاد لو ريسي باش كتحس. شنو قالنا؟ j'espère revisiter cette belle ville. il garde de beaux souvenirs ياك كيحتفظ بذكريات جميلة et il espère revisiter cette belle ville. صافي داكشي اللي غادي دير. il garde j'espère ce que je ressens يعني انا غادي نكتب je garde de très beaux souvenirs ذكريات جميلة على هاد المدينة وعلى هاد السفر هذا ياك et j'espère revisiter cette belle ville. Ça fait صافي mes chers élèves احنا سالينا le récit ديالنا. يلا merci pour votre attention et bonne chance.